السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير وعلى خير. اليوم بغيت نوجد معكم الدجاج داك كونتاكي. ها هو على هذا الشكل. غسلت هاد الفخيدات هادو، ماشي غسلتهم، هادو كانوا عندي. دابا فيما كنقي شي دجاجه كناخذ الصدر ديالها كنخدم به في الحشوات الاخرين، نديرو في بيتزا ولا نديرو في اي حاجه. المهم بغينا نديرو فيها في اي فطيره. وهادو كنحزنهم، كنبقى كنخدم بهذا الشكل ولا كنديرهم في بزاف ديال الحوايج، كنخدم بهم هاد فخوده، كنعزلهم كنخدم بهم. صافي، دابا منقيين مغسولين مقادين. دابا غندوز معاكم غنفلحهم معاكم ان شاء الله هكا على الطريقة. بغى يفلحهم على ثلاثة يفلحهم، اللي بغى يفلحهم على جوج يفلحهم هكا. هكا صراحة كيجيو زوينين، ان شاء الله نصايبهم معاكم ويعجبوكم. هكا هي تفلح على ثلاثة وتفلحوه ولا تفلحوه على ما كنكملوهم كاملين. كنجيبو ال moule ديالنا نحطوهم فيه على هذا الشكل، كل واحد يدير على افراد العائلة ديالو. انا المهم داكشي كنجمعو، كنبقى نجمع فيه. لما نجيب الدجاج كنحتفظ بالركيبات ديالو وكندير على حساب الدراري باش يكفانا في الوليدات. اللي عنده غير هذا كتف، هذا كتيف، هذا الكتيف باش نوريه لكم راه كيجي زوين. ها هو كتيف اخر، جوج كتيفات انا بغيت نوريهم لكم. كيدار باي حاجة صراحة. دابا غنديروا الخل، هي خل عندكم موفر ليكم، المعلقة الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، خمسة، خمسة ونص. اللي عنده الحامض يدير الحامض، درت الحامض. غنجيب الحليب وغنخويه حساب شي 3 الكيسان. حساب 3 الكيسان، واحد المعلقة ديال الملحة. صافي كنخليو هادشي يترقد بحال هكا. دابا كنخليوه يترقد ليلة كاملة، انا غنخليه ليلة كاملة ان شاء الله. غنغطيه ونخليه في الثلاجة ليلة كاملة. هاد الحليب وهاد كيفتيه كيخليه فتي، واللي ما بغاش يدير الحليب ما عندوش كيرقدوه في العطريه، يبات مرقدو في العطريه الليل كله. ثاني يدير ليه العطريه ديالو التوابل اللي غندير معكم ان شاء الله غدا، ويديرهم ليه. دابا انا غادي نرقدو ونخليه ليلة كاملة حتى ان شاء الله ونرجع معاكم. دابا الدجاج ديالنا بعد ما خرجناه من الثلاجة بات ليلة كاملة، هو هذا الدجاج اللي غنديروه كنطاكي على هذا الحال. شوفوا الماء ديالو كيفاش ولا. دابا غنخليوه باش نصايبوه وغنوريكم البطاطا ديالنا هي كتقلى اللي غادي نرافقوها معاه. هاد البطاطا كنديرها كتجي زوينة بزاف، كنديرها في سميتو عليه في دقيق، في نديرها في الملحة وندير ليها الخل، خوي عليها الخل ملي كنديرها ما كنسلقها ما والو، كتجي هكا مقرمشه بحال ديال المحلات، كتجي واعرة صراحة. انا ما درتش معاكم الطريقة ولكن مرة اخرى انا بغيت نوريكم. شوفوا كيفاش كتجي مقرمشه. وملي خليها تدبال ونصفيها ونديرها في شي طبيسيل وندير لها الدقيق. ها هو باقي كندوزها في الدقيق، كندوزها في الدقيق كتجي بحال هكا، يعني دايزه في الدقيق، ما كتشرب لا زيت بزاف لا والو، كتجي مقرمشه، كتجي مقرمشه. بسم الله. غنبدا نصايب معكم ان شاء الله. قبل ما نصايبو نطيب الدجاج ديالنا كنتاكي، انا وريتكم بطاطا. دابا غنصايبو شليضه اللي غادا ترافق لينا الدجاج ديالنا. هذا الروز ديالنا وغنخلطوه ان شاء الله. عندي الذرة، maïs، عندي maïs، عندي واحد البيضة محكوكه، حكيتها بحكاكه الغليظة، عندي واحد العلبة ديال الطون، ديال الزيت، اللي عنده جلبانه يدير، انا ما موفراش ليا. واحد قريصه الملح، واخا كاين الملح في الروز وداكشي نديرو في القريصه. عندنا مايونيز 3 المعالق، كنوفر كاشير ديرو، كانت جلبانه ديروها. انا عندي موفر ليا هادشي. دابا بغيت نشارك معاكم مع داكشي اللي عندي انا درت به، لا ما نكلفو على روسنا. دابا هذا هو الروز ديالنا، ها هو خلطوه على هذا الشكل يجي على الحال. نزيدو المايونيز، انا شريتها ما كنصايب هاد المرة ان شاء الله نصايبها معاكم، كنصايبها لراسي على ضيق الوقت. صافي خديتها جاهزة، المرة الجاية غنصايبها معاكم ان شاء الله، نصايب معاكم كلشي بالتفاصيل. ان شاء الله نديرو في الجبانيه ديالنا. ونعمرو واحد الزلافه ديالنا على هذا الشكل، زلافه ولا عندكم نتوما علبة، زلافه شوبينه مربعه اللي عندكم. بحال هكا نضغطو عليها مزيان باش تشد لينا العبار ديال الجبانيه وتشد داك ديالها. اللي بقى حنا غنصايبوه ونخدمو به. ديال الزلافه ديالنا صايبت الخص على هذا الشكل، الخص على هذا الشكل ها هو صايبته في واحد الطبيسيل. غادي ان شاء الله نجيب الزلافه ديالي وغنجي direct باش هي جات على هذا الشكل. صافي هي دابا صايبنا على هذا الشكل، صايبنا على هذا الشكل. ها هي غنديروها هنا، غنديرو معكم واحد الجرده ان شاء الله تكون زوين. غنضيفو واحد الحلقة ديال زيت العود، ونضيف واحد الرويس معاه شوية ديال البزار، واحد شوية الخل، واحد شوية ديال المايونيز، ونخلطو. ونضيف واحد عواشق ديال الربيع، دابا خلطنا على هذا الشكل. نضيف واحد شوية ديال الملحة، واخا سالقين ودير ليه الملحة. نزيدو شوية وصافي نصحو الضوء. دابا غنبدا ندير في كل جهة، نديرها مقابله مع جهة بحال هكا. نجيبو البطاطا ديالنا تاهي ونديرو تاهي نفس ما. ولادي ما كيبغوش ليا انايا بزاف الخل، كل واحد و شوية فلفل اسود، معلقه ديال الربيع، مايونيز، معلقه ديال زيت العود، نخلطو البطاطا ديالنا على هذا الشكل. شوية الملح تعزيز ديال الذوق، شوية سلقناها في الملح ودوزناها في الماء بارد شوية وصافي. صافي نديرو البطاطا ديالنا على هذا الشكل، نديروها بشوية بشوية حتى الاخر ونزيدو نعمرو الا بغينا نعمرو. صافي ندوزو ثاني نديرو زيت العود، نديرو واحد شوية الخل، شوية الفلفل تاهي، مايونيز، هذا الشيء اللي بقى عندي ديال اللوبيا اللي عندي قضيت به، ما كلفتش على راسي ولا نمشي نجيب اخر ولا من داكشي اللي عندي كنبغي نقضي به. كنبغي اي واحد اللي عنده يقضي به باش ما يكلفش، داكشي اللي عنده يوجدو لوليداتو، مع وليداتو يوجدوا ليه، ولا حتى شتي الضيوف يجيو على غفلة ماشي مشكل. حتى الضيوف الا جاو على غفلة لازم اللي عنده في الدار يوجدوا ليه. المراة الحادقه راه من لا شيء كتخلق شي حاجة سهلة واقتصادية ونفس الوقت كتقضي الغرض. متكلفش على راسي، انا نتمنىكم نتوما متكلفوش على راسكم. صافي هكا اللوبيا ديالنا جات على هذا الشكل. نديرو خل، شوية ملحة، بحال العواشق ديال الربيع، مايونيز، صافي. الخلطة ديالنا هي واجدة، نجيبوها ونديروها هنا. صدقوني راه كتجي زوينة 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 ولذيذه لذيذة لذيذة وتعجب الوليدات. صراحة ما قالوا عليها ديال الجردات، ديال الجرده نيت تجرده. اللي بانت لكم البلاصة اللي بانت لكم خاوية عندكم الخضرة ديالكم زيدوا، بانت لكم ناقصه شوية تعمروا. صافي جات على هذا الشكل الطريقة. دابا البلاصة اللي بانت لي خاوية انا كان عاد بنادم يعمر. كتجي على هذا الشكل. جات على هذا الشكل. دابا ان شاء الله نزينوها. دابا درنا ليها هاد التزويقه هادي. المهم درت لها هاد البيضة، بيضة وحيده، وهادو مطيشه ديك الصغيرة cerise، وهاد هي الشلاضه ديالنا. هي تبارك الله على هاد الشكل، ها هي ما شاء الله. وصافي دابا غادي ندوزو نوريكم الشلاضه الاخرى ان شاء الله حتى هي. ها هي حتى هي نفس. غندير شوية الزيت، نديرها غير البصله هذه، البصله الخضاريه، شوية الخل، شوية البزار، وصافي ونحركوها، شوية الملح. عندنا الطريفات ديال البروكولي هادو ضفنا ليهم مع شوية هذا. انا غندير معاه من الجناب من هنا مع مطيشه، عندي قلالين ما صافي ما بغيتش نبقى نكثر على راسي. هاد شوي اللي بقى عندي، حنا قلنا داكشي اللي عندنا نخدمو به، ما نكلفوش على راسنا. بنادم لا كلف على راسو غادي يحس به. صافي غندير المطيشه ديالي هنا، ها هي على هاد الشكل. الشلاضه ديالي صراحة كتجي لذيذة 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 بزاف. وها هي جات على هذا الشكل الشليضه ديالنا، هذه ديال مطيشه وهذا، وهذه هي الشليضه الاخرى جات على هذا الشكل. وغندوزو ان شاء الله معاكم نصايبو الدجاج ديالنا. دابا الدجاج ديالنا هو هذا، رجعنا ليه. دابا انا غنوريكم المقادير. عندنا جوج زليف ديال الفورص، جوج زليف. بحال المعلقة ديال الملح. عندنا شوية الزعتر غنحكوه، ها هي شي عاشق كبيرة. عندنا العطريه عاشق كبيرة ديال البودره ديال الثوم، عاشق قد هذه كبيرة ديال الطعام، ها هي عاشق كبيرة ديال التحميره او بابريكا، عاشق كبيرة ديال الكركم او الخرقوم معرق، عاشق كبيرة ديال القزبر مطحون، نص عاشق ديال البزار. هادو هما التوابل اللي عندنا. المهم الثومه تكون عاشق كبيرة باش تجي بنينه، يجيو بنانين في التوابل. كاين هاد الطريقة، واللي ما بغاش يديرها في الدقيق ثاني يرقد بها الطريقة، كيرقدو ويبات مرقد، يدير فيها التوابل ويبيتو مرقد الليل كله، بيتو مرقد ولا 4 السوايع ولا 3 السوايع ديرو. المهم كترقدوه وتخليوه مرقد كما غسلناه وقاديناه على داك الشكل. دابا واحد العواشق ديال مايزينا، غنزيدو عواشق اخرى غنخلطوها على هذا الشكل مزيان. صافي الدجاج ديالنا هو على هذا الشكل. ان شاء الله ناخذ الفايدة ديالنا مباشرة ونديروهم هنا. ندخلو فيه التوابل، كنبقاو نمرمدو فيهم على هذا الشكل. ندخل ليه العطريه وداك الدقيق، صدقوني راه صراحة كيجي زوين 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 بحال ديال الزنقة. نعاودو تاني نعمروهم. ما درتو ليهم بحال هكا مزيان. والكوكوط ديال ودابا الزيت ديالنا راه كيسخن، دايرينو كيسخن. الطريقة عاد كناخذوا الماء كنخشيهم بحال هكا، كنرجعوهم تاني، ندير لاخر تاني. باش كيهز داك، باش كيجي على داك الشكل ديال هكا، يجي كلهم مداير. نعاودو نديرو الاخر حتى هو كذاك المثال. هذه المرة الثانية درتهم ثاني، نعاود هذا ثاني باش كيجي مشنتف كامل، يجي مشنتف. كنبقاو نهزوه بحال هكا، نسوسوه وكنرجعوه ثاني على هاد الطريقة، تبلوه مزيان في داكشي. دابا هنايا استمرت على هاد الحال، عاود كنرجع، عاود كنمرمد حتى كاملين، كندير ليهم هاد الحاك باش كاملين يجيو فيهم الخيوط ويجيو فيهم. عاود كديروا هاد العملية جوج مرات ولا ثلاثة باش كيهزوا لكم داك الدقيق وكيجيو زوينين، يجيو مقرمشين ويجيو واعرين، يجيو بنان صراحة، صدقوني كيجيو بنانين. فاش كنديرو الدقيق بالزيت، زعما هادو الاولين اللي كنت صايبت معاكم. دابا انا تبلت كلشي، داكشي تبلتو كامل مزيان في الدقيق. شتي شحال من مرة، شي 3 المرات كنرجع كنخشيهم، كنرجع نتبلهم على هاد الطريقة مزيان مزيان مزيان. صافي غنفضهم دابا. باش يبقى هادشي، هاد الدقيق دابا قد ما درتو كيبقى شاد معاكم، كيجي على داك الشكل ديال احسن من ديال الزنقة كاع، كيجي واعر. كيجي شهي. دابا دوما الركيبات ديالنا هاهما على هاد الشكل كيفاش ولاو. الاولى تكون العافية مجهده. ثاني نديرو هداك الشيء طيب. نقلبوهم. حتى تشد فيه العافية شوية كنقلبو على هاد الشكل. كما شدت من العافية نديرهم على هاد الشكل كيطيبوا. غادي نقصوا البوطه ديالنا، بغيت عا نقلبهم كاملين القلبه الثانية وصافي، وكنقصوا البوطه ديالنا ونخليوه يطيب باش يهرى داك اللحم يطيب يدخل الطياب. البوطه ديالنا مجهده، ديروا العافية مجهده باش يجي بحال ديال برا، يجي زوين. عاود هادي نقلبوها على هاد الطريقة. صافي نقلبوها نستمروا نقلبوهم صافي، وغنقص عليهم البوطه ونخليهم يطيبوا. نبداو كتعطيهم العافية مجهده باش يتقرمش داك ها هما. دابا غنخليهم، غنسدو عليهم البوطه ونقص عليهم ونخليهم يطيبوا مرة مرة غنرجع لهم. الدجاج ديالنا هو كل نوبه كنقلبوه هو على هذا الشكل، ناقصين عليه البوطه ها هو كيطيب. ما فيها باس مرة مرة نديرو للدراري بحال هذا الشيء، واخا راه الزيت ما مزيانش ولكن ما فيها باس، مرة مرة نديرو بنادم يدير للوليدات هذا الشيء. صافي هو هذا الدجاج ديالنا هو طاب تبارك الله، جا مقرمش وجا زوين. صافي وغادي الدجاج ديالنا ها هو تبارك الله على هذا الحال، ها هو دابا طاب. بغيت ندير ليه هكا طاب مزيان وقرمش جا على هذا الشيء. صافي راه خليتو شي ربع تقريبا، شي ربع ساعة ولا هذا هو يطيب. كنسد عليه الغلاقه وكنخليه صافي، وكتحركوه عا بشوية باش ما تخسروش ليه هذاك الشكل ديالو. هاد الكوكوط انا مخليها على بحال هكا القليان، وهذا تكون عندكم بحال هادي خليها على هادشي بحال هكا. صافي هو جا على هاد الشكل كامل، جا على هاد الشكل. صافي غنحيدو معاكم ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا، ها هو تبارك الله. شوفوا كيفاش جا، شوفوا كيفاش جا قرمش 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 تبارك الله، جا زوين صراحة، جا على هذا الشكل، جا تبارك الله على مزيناتو. ها هو درت جوج طغيسلات، ها الطبسيل الاخر، الشليضه ديالنا ها هي جات على هذا الشكل، وهذه شليضه بسيطة ها هي تاهي جات على هذا الشكل. وهذه البطاطا ديالنا ان شاء الله المرة الجاية نشاركها معاكم، كتجي زوينة. وهذا شوية العصير بالتفاح والليمون، حيت هذا الوقت كاين الليمون بزاف كيكون في هذا الوقت، ومع البرد ضروري الليمون، كنستعملوا الليمون مع هذا البرد وهذا الشيء مزيان الليمون. ونتمنى نكون خفيفة على القلوب ديالكم، ومرحبا بكم الف مرحبا. شكرا لكم كاملين الناس اللي داخل المغرب وخارج المغرب كاملين، مرحبا بكم في قناة شهيوات صبري. ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على القلوب ديالكم، ونتمناكم كاملين ان شاء الله اللي شاف اللي عجبو المحتوى يدير لايك ويدير اشتراك. ومرحبا والف مرحبا، ومرحبا بالجداد، الناس جداد اللي دخلوا عندي جداد، والناس ديولي القدام، ومرحبا بكم وشكرا والف مرحبا. وان شاء الله مازال غتشوفوا معايا شهيوات اخرين في المستوى وغيعجبوكم، وشهيوات على قد الجيب وشهيوات. المهم انا كنبغي نبسط ونبغي ندير داكشي على قد الجهد، داكشي اللي عندي انا. بحال الدجاج كنبقى نقطع عليه هاد الركيبات وكنخليهم، كون اي مراك بحال هكا كتبقى تعرف كيفاش تلعب بداكشي ديالها، راه كلشي كيكون عندها موفر، وكل نهار كدير شكيله لوليداتها وكتفرحهم. وشكرا واستودعكم الله.